السلام عليكم. اليوم حنستمر في موضوع الفورورد كاينماتكس اللي هو متعلق بالشابتر الثالث. أول مثال ناخذه في عملية حساب الفورورد كاينماتكس. صيغة المثال هي نفسها تجي بالامتحان اللي هو find the forward kinematics of robot. هنا عندنا الروبوت نوعه planner elbow manipulator two link planner manipulator، معناته متكون من two links. ملاحظة انه all z axis point out of the page، يعني في هذا المثال هذا اللينك الأول هذا اللينك الثاني طوله معطى انه يا اما رقم او متغير. هنا طوله مثلا L1، هنا طول اللينك الثاني يمثل L2، والZ axis يشير إلى خارج الشاشة. فنبدي بعملية الخطوات اللي ذكرها. الخطوات اللي ذكرها دينافيت هارتنبرغ قال على كل جوينت نضع Z axis. فالبيس راح نخلي له Z axis مالته هنا، هذه حتكون 0. إذا هنا عندنا x 0 وهنا عندنا y 0، وهنا أيضا عندنا z 1 خارج عن الشاشة، وهنا حيكون عندنا بالإند فاكتور حيكون عندنا z 2. ليش رسمنا الزت بهذا الشكل؟ لأنه دوران الروبوت بهالشكل، دوران الذراع الأول بهالشكل، دوران الذراع الثاني بهذا الشكل. فدائما انه الزت يقع عليها دوران الجوينت. نستمر بالخطوات اللي ذكرها دينافيت هارتنبرغ حول إيجاد الفورورد كاينماتكس. أول شي حيكون عندنا الجوينت axis Z0 to Z1 normal to the page، يعني بهذا الشكل نقدر نرسمها أن نقول هذا normal to the page. هنا عندنا Z0 وهنا حيكون عندنا Z1 وهنا حيكون عندنا Z2. بعدها establish the base frame. هو هذا ظاهر عندنا بالرسم. البيس فريم متكون من البيس فريم منين متكون من الإكس 0، متكون من الإكس 0 والواي 0 والزد 0 والأو اللي هو مركزها هنا. بعد ذلك choose the origin، نختار الأوريجين اللي هو ناتج من التقاطع بين الزد والبيج والإكس 0. فهنا حيكون عندنا الأو 0، هنا حيكون عندنا الأو 1، وهنا حيكون عندنا الأو 2. في الخطوة الرابعة بعد إكمال الفريم نبدي نكون ال O1 X1 Y1 Z1. نبدي نكون الإحداثيات للجوينت الأول اللي هو فذكر
دينافيت هارتنبرج بالخطوات مالتين. الزت عندنا الآن موجود. كيف عملية وضع الإكس؟ الإكس هو يكون إذا كان الزت 1 ويا الزت السابق متوازين، فالإكس حيكون على المحور اللي يصل بين الأوريجين السابق والأوريجين الحالي، فهو حيمثل طول اللينك هذا ويقع على طول اللينك. نفس الشيء بالنسبة للجوينت بعده. إذا كان الزت الحالي والزت السابق متوازيين، فالإكس أكسس حيكون على امتداد نقطة الأوريجين بشكل موازي لللينك مثل ما موجود هنا. من تكون عندنا الزت 1 والإكس 1، نقدر نحسب الواي 1 اللي هو باستخدام قاعدة الكف اليمنى، إنه عندنا الإبهام يشير للزت، الإكس تشير إلى الأصابع، واتجاه دوران الأصابع يشير إلى الواي. بعد ذلك أيضا بالخطوة رقم 5 حنحسب إحداثيات x0 y0 z0 للروبوت. بعد ما كملنا توزيع الإحداثيات، نقدر نستخلص التيبل اللي هو دينافيت هارتنبرج تيبل، اللي هو الجزء المهم. فنرسم تيبل متكون من A ألفا دي ثيتا وعدد اللينكات 1 2 لينكس عندنا. نجي القيمة A1 هذه شلون حسبناها. ال A ذكر انه هو المسافة، ال A هي مسافة تقع على ال X بين ال O X ونقطة تقاطع ال X مع ال Z السابق. فال A هي هاي المسافة، هذه المسافة هي ال A1. هذه المسافة تقع على التعريف، حسب التعريف تقع على ال X A1 تقع على ال X1 من ال O1 إلى نقطة التقاطع مع الزد السابق. هاي نقطة التقاطع مع الزد السابق. نجي على الألفا. الألفا التويست أنجل، زاوية تقع الألفا على الإكس آي هنا. هذه أكو ألفا. الألفا تكون بين الزد آي ماينس 1 والزد آي الحالي، يعني بين هذا الزد وهذا الزد. فإذا ننظر من هالاتجاه هنلاحظ إنه الزاوية بين هذا الزد وهذا الزد هي 0، راح تتكون عندنا القيمة 0. الدي، نجي على قيمة الدي. الدي هي مسافة الدي 1. هسه حنحسب الدي 1. الدي 1 هي مسافة تقع على الزد ماينس 1، يعني تقع على الزد 0. تقع على الزد 0 على طول الزد 0 من ال O0 إلى نقطة التقاطع مع الإكس. فهنا نقطة التقاطع محور إكس مع ال O0 هي نفس النقطة يتطابق معها، فلذلك ال D حتكون 0. وآخر متغير الثيتا 1 هو الجوينت فاريبل، مثل ما نعرف إنه الثيتا 1 يقع على
الزد زيرو ثيتا 1 على الزد السابق زد زيرو، وهو بهذا الشكل حيكون joint variable. نجي لللينك الآخر لينك 2. أول شي هنحسب ال A2. ال A2 هي مسافة تقع على ال X2، يعني على امتداد هذا اللاين. تبدأ من ال O2، تبدأ من هذه النقطة إلى نقطة التقاطع مع ال X السابق اللي هو الزد السابق، إلى نقطة التقاطع مع الزد السابق اللي هو ZI-1 اللي هو Z1. فهذه المسافة حتكون هي ال A2. الألفا هي زاوية ألفا 1، هنا أكو زاوية، طبعا هنا الألفا 1، هنا حتكون عندنا الألفا 2. هي زاوية ألفا 2 هي زاوية تقع أو حول محور X2 بين Z2 والZ1. فعند النظر من هذا الاتجاه نجد أن Z2 والZ1 متوازيين، فإذا الزاوية بيناتهم حتكون 0. بعدها الدي هي مسافة الدي2 مسافة تقع على الزد السابق، يعني المفروض أنه تكون هنا الدي2 مفروض تكون هنا بين الO2 المركز، بين المركز الO1 اللي هو المركز هاي النقطة وتقاطع الX2. فالX2 يدخل في داخل نقطة الO1، بالنتيجة الدي حتكون 0. وعندنا أيضا بهذا المحور أكو زاوية هي الثيتا 2 اللي هي زاوية الدوران حول المحور Z1. فتلاحظ هنا قدرنا نملي الدينافيت هارتنبرغ تيبل. هسه ممكن أن نكون الماتريسيز القادمة. بعد أن نتكون عندنا التيبل نقدر نسقط هذه القيم في الماتريكس. فنجي راح يكون عندنا ال A1، راح يكون عندنا ال A1، راح يكون عندنا ال A2. ال A1 هو ناتج تعويض اللاين الأول، وال A2 ناتج تعويض اللاين الثاني. فنعوض مكانها، هنا حتكون الثيتا تبقى ثيتا 1 ألفا 0 والدي 0 والأي موجودة. زي ما تعرفون هذا الجزء يمثل لنا البي اكس، وهذا الجزء يمثل لنا البوزيشن اوف تول بالواي، وهذا الجزء يمثل لنا الزد البي زد. فلذلك موقع الاند افكتور بالاكس هو هذا، وموقع الاند افكتور بالواي هو هذا. هنا نجي نعوضيها ونوضحيها. هنا نكون أكملنا المثال الأول في الدينافيت هارتنبرغ، وشكرا.